على الف خير. اليوم اش غنقول لكم؟ هادو خديتهم من واحد الفيرما، كنت خارجه وقلت باش غادي نوجد la sauce tomate على قبل les pâtes بوحدهم ولا على قبل la sauce ديال البيتزا، ياك؟ هادو مهم biologique، كلشي خديتو هداك الشيء. من بعد غادي نصور معكم في حلقة اخرى ديال الفلفله، la pâte ديال الفلفله كتجي واعره، حتى هي كنستعملوها في شحال من حاجه. عندي الدنجال باقا ما عرفتش شنو غادي ندير فيه وشحال من حاجه. المهم مرحبا بالناس الجداد معايا ولا اللي يخطيكم، وشكرا على التعليق ديالكم الجميله، وشكرا بزاف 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 بزاف. انا نوري لكم هنايا واحد الفجل هنايا، انا ما كناكلوش الصراحه، mais خديتو زوين بيض، وهذا ال rose وال mauve زويون. هادو كلهم خديتهم biologique. في الصراحة غندير معكم la sauce tomate. اشنو عزيز عليا انا؟ الدنجال، هذا maïs عزيز عليا الصراحه، الدنجال. انا كنوريكم عن قرب هذا الشوفله غنديرو اليوم العشاء، نهار كنصور غندير منه شي شويه. المهم تنشارك معكم اشنو غندير به من بعد ان شاء الله. بروكولي صراحة ما كانتش غاليه، 3 دولار. ها واحد البورو هنايا وحيده اللي خديت. شكون كيحمق على الدنجال؟ انا اي حاجة فيها الدنجال كتحمقني، soit بيتزا بالدنجال، soit les pâtes، soit في la salade، soit اش نقول لكم، مقلي مقلي كيحمقني كيحمقني. عزيز عليا الدنجال بزاف، ما كرهتش ناكلو ديما ديما ديما. الفلافل الصغيرة غنبدا بهادو هما الاولين، غندخلهم للفران ولا ال air fryer. وضروري ملي كنقولوا la sauce tomate اللي كيبغي النكهة ديالو كل واحد اشنا هو. عندي هنايا الحبق ال basilic، هذا يلا خديتو، déjà عندي واحد اخر قرب يسالي، خديت هذا جديد. شو الالوان شحال زوين، كرافس. هاد les tomates cerises زوينين حلوين. هنايا فليفله وهنايا مطيشه، مطيشه اللي غادي نستعملو في الصلصه ديالنا. هنايا عندي 9 كيلو، 9 كيلو ديال مطيشه، كنت جبتها في هاد la boîte الكرتوني ديالها، produit du Québec. voilà، 9 كيلو 20 livres كاملة جبتها. هكذا كينفعوا في وقت الشتا les pâtes وهداك الشيء، تبقى ليا ان شاء الله. la lasagne surtout، انا la lasagne كنستهلكها بزاف، ماشي بزاف mais كنستهلكوها مرة في 15 يوم، ضروري منها. اول حاجة غادي نبدا بها هما نختار من هنايا فليفلات صغيورين وغادي نديرهم في ال air fryer. نتوما تقدروا ديروهم غير في الفران، صافي. انا بغيت هذا دغيا باش غادي يطيبوا ليا تما. انا غنوريكم عن قرب. هنايا ها هي الفليفله، درت papier ودرت الفليفله، وحده كبيرة ووحدين صغار. غندير عليهم الزيت البلديه، درت عليهم شوية الزيت البلدية وغندخلهم ال air fryer. go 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 go. ها هو، voilà. المهم انا غندير لهم 10 دقائق ونشوف. درت عليهم هنايا 375 air fryer، 10 دقائق. شوفي start. ها نتوما مطيشه biologique، هادي غادا نقطعها، نقيها، نحيد لها الزرارع والماء ونقطعها. صافي صافي. هنايا بديت غادا نغسلها بعدا، ضروري نغسلوها عاد غنقطعها. ضرب عندنا هنايا الشميشه، قفة ديال المغرب. هذا ال basilic اللي عندي قرب يسال، شميشه زوينه. بنات هانتوما هنايا كيف ما كتشوفوا راه déjà قطعت سميتها مطيشه، بقاو ليا شي وحدينات نكملهم. هذا صوت التليفون. voilà، هانتوما كيفاش تخدموا ملي كتخدموا. هذا واحد غسلت فيه مطيشه، واحد هو فين كنقطع وكنحط فيه مطيشه. مطيشه كنقطع ماشي صغيره، المهم كاين اللي هكا مع كانت عندي كبيرة كنقطعها مثلا على 6 وصافي، كنحيدو لها غير الزريعه والماء ديالها. وكندير واحد هنا تبارك الله ثقيل فيه داك الماء، كندير واحد فاش كنعمرو فيه. صافي، مرة مرة انا هاد la planche ديالي كنغسلها كنغسلها، وعندي حاطه حدايا papier باش كتجيني ساهله. كنحيدو لها هادي وكنحيدو لها حتى التويشيه اللي كتكون هنايا من التحت وصافي. المهم هنايا الفلفله ديالي راه déjà تشوات ليا في ال air fryer. واش نقول لكم، عرفتي هاد المطيشه خص لي عامك فيها باش تقطعها، فيها الصراحة فيها الخدمة بزاف. وشوفوا من الافضل. خدموا وانتم جالسين. انا واقفه، علاش؟ حيت عندي واحد ال tapis anti-fatigue، هذه هي اللي كتخليني كنقدر نخدم واقفه، وكنخدم بلا صنداله، يعني فوقها رجلين بحال اللي كيرتاحوا بزاف. الا شكيتو في شي مطيشه حامضه ما ديروهاش. انا بانت لي وحده جاتني دايرة ما درتهاش، حيدتها، حيت غدا الا درتوها غدا تخسر لكم la sauce ديالكم، مشكله. صافي، هنايا مطيشه تبارك الله شحال. انا قلت نديرها هاد العام، ولفا كندير غير شويه، mais هاد المرة صافي ملي درت ال confiture وداك الشيء قلت لا ندير حتى la sauce tomate، ندير نحيدها عليا، كتنفع الصراحه. هكذا، ولكن الا كان شي واحد كيعاونكم يدير لكم مطاشي مزيان. انا فهاد اللقطة الصراحة تفكرت خويا الصغير ملي كان معايا، كان كيقطع معايا ال fraise هذيك الوقيته كنا جالسين مع كنا خدامين بجوج فيه فريزه، شاركتو معكم déjà في هذا الفيديو، وكان كيعاونني مسكين، اي حاجة بغيتها كيديرها معايا. دابا كنقطع في المطيشه كنتفكرو، ما عرفتش واش كاين اللي بحالي ولا لا في المطيشه، ملي كتكون كتقطع فيها كتبغيو تاكلوها. انا كتحمقني وعندي مشكل في رمضان ما كنبغيش نقطعها حيت كنشهاها. كل واحد واش كيتشهى سبحان الله في رمضان، ولكن انا مطيشه هي المشكل اللي عندي معاها في التقطاع، هي والليمون، نكون نعصر الليمون حتى هو ما كنبغيهش في رمضان. ما عرفتش كاين اللي يعز عليه مطيشه هكذا ولا لا. صافي، انا رحت خديتها بالبلاصه حطيتهم تما، هذاك الشوفله كنستعملو في العشية. دابا راه عندنا 4، تبارك الله 4:30، حتى 4. ها هي التقطاع ديال المطيشه خدا ليا الوقت، خدا ليا شي شنو نقول لكم 40 دقيقة كاينه، حيت واخا تشوفوها تقولوا لا مطيشه دغيا، ويلي كتاخذ الوقت. ودابا التعقيم ديال القراعي، انا دابا هاد المرة نصحتني واحد الصديقة ديالي، هادشي اللي كدير هي عندها la machine à laver، قالت لي ديريهم غير فيها مع كتكون سخونة وهكا ال produit راه كتعقم. صافي، انا الطريقة راه وليت كندير التعقيم ملي كتكون غير في الكاميله، هذيك درتها معكم في ال confiture، تقدروا ديروها تشوفوه. المهم غير حيت كديروا الماء القراعي، انا خديتهم جداد في الصراحة، هذوك ديال la sauce tomate الصراحة ما كنخليهمش، كنلوحهم اكثرية. صافي، و ملي غديروه في الكاميله هكا يكون الماء غادي تخليو فيه القراعي، ولكن الورقات ما يكونوش تو بلاستيك، تخليو فيهم حتى يغلي. ملي غادي يغلي هو في الاول غتكونوا دايرين عليها ما طايب، ماشي ما طايب، ما بارد. ملي غادي يغلي هذاك الماء فيها، راه هذيك الساعة غادي تحسبوا عليها واحد 20 دقيقة ثلث ساعة، صافي كتطفوا عليها. ولكن ملي كتبغيو تهزوهم كتحطوا واحد الزيت اللي كيكون نقي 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 نقي، انا ملي كنديرها كيكونوا يلا مصبناهم، كتحطوهم وكتهزوهم بهذوك معلقات ديال الخشب، كتقدروا كتهزوهم هكا غير حداكم راه كيهبط الماء دغيا، كتهزوها بشوية كتحطوها. مثلا درتها لكم في الفيديو ديال ال fraise، تقدروا ترجعوا لي. صافي، كتحطوها بحال هكذا، كتجي كتخليوها حتى تتنشف، ماشي غتعمروها وهي وهما فاسدين. صافي، هنايا راه كملت المطيشه ديالي، ها هي بقات لي هادي. صافي، صافي، دابا هنا هذا غنحيد هادي وغنكمل معاكم. نقاد le plan de travail. هنايا الفلفل راه اصلا صافي راه مسكين راه سخفات، نكملها. بنات دابا هنايا كنقطع البصله ياكو، انا راه ضربت صبعي. هنايا البصله تنشرح لكم كيفاش شحال كندير ديال الكمية وهداك الشيء. انا دايرة كمية كبيرة، نتوما غندير لكم على حساب كمية صغيرة. صافي، ها كنقطعها شنيفات. انا راه درت. 9 البصلات بحال هكذا. شحال خرجت لي الدميات عرفتي، ضربت صبعي. ومشكلة البصله ما خصنيش نقطعها، ضرتني في عينيا، بقيت نبكي بزاف ومعايا الله دايرة. شنو نقول لكم، لا اله الا الله. صافي، هذاك ال bol اللي كنت درت فيه ديال المطيشه شللته، وها هو كندير فيه البصيله ديالي. ها هي البصله قطعتها. دابا غندوزو للثومه. الثومه داخل نقطعها، قطعتها شوية ودرت لها بحال هكا وصافي. ماشي ضروري تجي رقيقه ولا بهذيك ديالها ديال سميتو، ماشي ضروري، ماشي تحكوها ولا شي حاجة. صافي نقطعها بحال هكا. تبارك الله مع كمية كبيرة ديال المطيشه. صافي هنايا كنوجد هادي، كنحسبها باش ما نتلفش. هذا السكر بغا، السكر البني كيجي احسن من السكر الابيض. صافي كاين اللي كيديرها بالتفاح. الصراحة راجل ال ma cousine هنايا كندي كيديرها بالتفاح. هذا السكر brun كيجي زوين. هنايا كندير التحميره تقريبا 22 غرام، معلقه صغار. صافي حتى 25 غرام. المهم تنقول لكم على حسب كيلو وشوية. دايرة الصوت ما دايرهاش ضحككم شي شوية. عندي هنا الكتاب حيت ما كنديرهاش ديما، كنخليها ملي كنبغي les quantités كبيرة هي باش كنخدم بهادي. انا هنايا عندي 9 كيلو ديال المطيشه، 9.07. هنايا انا كنقيدها حيت ملي كندير انا غير ديال كيلو تقريبا و200 غرام تقريبا، هي رابعه كيلو رابعه هي اللي غنعطيكم. اول حاجة هنايا كندير هذاك الشيء زعما ال calculatrice باش كنعرف. هنايا درت الزيت البلدية. صافي بالنسبة لكيلو و200 غرام، انا نقول لكم العبار ديال كيلو و200 غرام وانتم ضربوه اللي تبغيو على حسب الكمية اللي غديروا. كيلو 200 غرام كنديروا فيها 2 معالق كبار ديال الزيت البلدية ياكو. من موراها عندي تحميره. عرفتي راه حتى انا هادشي راه كنقيدو. عندنا معلقه في هذاك الكيلو دائما وربع، عندنا معلقه صغيرة ديال التحميره. انا راه هنايا راه درت 7 معالق ونص. صافي غندير فيه هذا ياكو، غادي نحركهم حتى غادي يطلق ليا التحميره والزيت البلدية يطلقوا مع بعضياتهم وكيعطيو واحد النكهة. عاد غادي ندوزو لحاجة اخرى. نجبد انا la spatule ديالي. وغنخليهم حتى يديروا. غنحركو فيها هي دابا، انا غنوريها لكم. ها هو هنايا غنخليو هذيك التحميره تطلق في الزيت البلدية. راه اللون غير مع الكاميرا وهداك الشيء. المهم راكم عارفين راه غادي يتبدل اللون حيت على حسب الحموره ما غاديش تبقى حمراء مع الزيت. صافي خليت هذاك الشيء كيتشحر وجيت غنحيد هاد الفلفلات نقشرهم وغيخصني نطحنهم. صافي هنايا غنزيد عليها البصله. صافي البصله في الاصل في ديال 2 كيلو ديال كيلو وربع كنديرو بصله وحده و نص بصله خضاريه. انا ما عنديش البصله خضاريه، اذا درت زدتها من البصله هذه البيضة. وغادي نزيد الثومه ديالي. بالنسبة لهذاك كيلو وربع عندنا 2 فصوص ديال الثومه. دابا غنبقى نحرك فيهم. هنايا راه شاده بايد، مبغيتش نحول السوبر كما كتعرفوا في التصوير كياخذ الوقت قدير هكا. هذا غنبقى نحرك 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 عرفتي حتى غادي يطلق هذاك الشيء البنه ديالو لداخل. فهمتوا دير لينا البصيله تهبط شوية وهداك الشيء. المهم نتوما راه قلت لكم ديال كيلو و200 غرام، نقولوا كيلو وربع. انا هادي غنقول لكم شحال تخرج ليا ديال القرعة ديال نص يطرو، زعما ديال 500 مليلتر، غنقول لكم شحال. باش بغيتو ديروا من الاول ديال الكيلو وربع، تجربوها عاد من بعد ديروا الا بغيتو اكثر. صافي نبقى نشحر فيها انا. هنا دابا دزت الفلفله غادا نطحنها هنايا. صافي هذاك الشيء راه كيتشحر البصله ديالي. صافي ها هي طحنات ليا، ولكن ما غنزيدهاش دابا، انا غير وريتها لكم حطيتها دابا. ها نتوما هنايا، ها هي البنات هنايا راه باكا كطيح. صافي غنزيد على السكر. المهم هنايا راه شي 5 دقائق ولا اكثر وانا مخليها كنشحر فيها، ولكن عندكم تغفلوا عليها وتحرق ليكم. صافي هنايا عندي السكر هذا البني. نتوما في هاد كيلو و200 غرام كديروا معلقه صغيرة ديال القهوة. وهنايا عندك يتحرق لكم حيت مع السكر، كما كتعرفوا مع السكر خصكم تقابلوا الحاجة باش ما تحرقش لكم. هنايا غنبقاو نحركوا فيها مزيان. هذا هو la base ديال هاد la sauce ديالنا، خاصها تكون مصيبة مزيان. هنايا عرفتي على رائحة خطيرة في الصراحة. هذه باقا ما درنا فيها لا les épices، زعما هذوك الاعشاب منسمه لا والو. صافي هنايا كنوجد في العشاء ديالي في نفس الوقت. الشوفله الصفر راني درتو، خديت منه شوية وحطيته في الماء، عاد غنكمل بيه نصايب ليه كغاطا. هنايا كنعاود نوريكم بان صافي البصله ديالنا سخفات، كلشي هو هذاك. غادي نزيدو مطيشه. وريتكم كيفاش طاحت كلشي. صافي دابا غنزيد مطيشه. يا تقدمي عليا، تخيلوا معايا ما تقدميش. بسم الله. ها هو غيهبط ليا لتحت من العالم يدير واحد الصفار. ولكن الماء ديالها ما كنديروش، راه كاين ديال هي. بلاتي عاد نزيد هذا. تبارك الله. هنايا تبارك الله صافي راه شدات ليا مطيشه كاملة، حيت كانت لقات الماء في هذاك ال bol اللي كديره، راه حيدت منها الماء. هذا البصيله كنت خلطت بعدا النص الاول. دابا غنزيدو هاد الفلفله اللي طحنا. صافي نزيدوها معاها، هذه باش حتى هي كتعطي اللون. ونخلط. هنايا راني خلطتها، وهذيك ديال الفلفله انا ما قلتش لكم، قلت لكم غير باش كتعطي اللون، ولكن كتعطي حتى المذاق. الا شويتوها مثلا فوق الفاخر غيكون ذلك احسن. انا ما كنعرفش نشعل الفاخر وما كاينش اللي يشعلوا ليا هذاك الشيء علاش، ولكن من الافضل الا كان عندكم فاخر وموجود وداك الشيء احسن، غادا تعطي واحد النكهة زوينة فيها. بنات يا بنات، ها هو هنايا طلقت ليا الماء. هذه تقريبا ما كملناش دغيا واحد ما كملناش ربع ساعة في الصراحة. دابا غنزيدو عليها هذاك باش غادا تخليها، باش تحافظ لينا عليها مني غادي نخليوها في القراعي ديالنا. غنزيدو عليها الخل. بالنسبة لهاد الكمية اللي عطيتكم كيلو و200 غرام، فيها معلقه كبيرة ديال الخل. بغيتو ديروا الخل العادي مزيان، الا عندكم كيعجبكم هذاك الخل ال vinaigre balsamique هذاك احسن. انا عندي غير الخل العادي، هذا غير باش من اجل التحفيظ وهذاك الشيء غندير الخل. هنايا قلنا معلقه كبيرة ديال الخل، انا راه غادي ندير 7 المعلقات ان شاء الله، حيت la quantité عندي كبيرة. صافي دابا البنات هنا ملي درت هذاك الخل ديالي حركته و غادي نغطيه بلاتي، وغندير الملحة والابزار. صافي وغادي نقص عليها. صافي هنايا غيبان لكم الشوفله كنسلق فيه. شوف انا غير غطيتها، ولكن صافي قلت اشنا هو باش ما ننسى ما حتى شي حاجة. غادي ندير الملحة. غادي ندير فيها انا تقريبا، شوفوا الملحة على حسب الذوق ديالكم، انا غندير فيها جوج معلقات صغيورين، حتى الا بقات ناقصه الملحة راه من بعد كتقدروا تزيدوها. راه نقدر انا من بعد مني غادي ندوقو ولا شي حاجة غنعرف الملحة واش غنزيدها. وغادي ندير ليها الابزار، غندير واحد جوج معلقات صغار على حسب الواحد كي كيبغي، واش يبغي حارة ولا لا. هادو جوج حاجات اللي كتديروهم نتوما على حسب الذوق ديالكم. بنات يا بنات، ها هي كيف ولات لي مطيشه. شوفوا نقول لكم واحد الحاجة، انا ما نكذبش عليكم، انا البارح في الليل فاش خليتها كطيب وهداك الشيء مرضت وصافي وخليتها ما كملتهاش حتى الصباح. شعلت عليها دابا تقريبا شي ساعة الا ربع بحال هكاك، راه déjà خليتها هي كطلع فيها الثاني الغليه. شفتوا راه هي déjà راه هبطات. انا خليتها، انتوما ما ديروهاش، انا غير حيت داري باردة دايرة فيها la clim باردة علاش خليتها، وكنت صافي ما كنتش غادا نقدر نكمل، صافي مرضت وصافي طفيت عليها وخليتها صافي. دابا ها هي كيف ما كتشوفوا كيف ولات. اش غندير دابا؟ غنزيد عليها الازير، هذا الازير طبيعي زوين، غسلوه وديروه باش غادي يطلق فيها هادشي، راه حتى تنبغيو نطفيو عليها عاد كنزيدو. وغناخذ من الحبق حتى هو، غنزيدو من الحبق هنايا في الكميله ديالنا. صافي انا خديت شوية الوريقات ديال الحبق، غسلتهم نشفتهم وغنديرهم هنايا باش غيطلقوا، ومن بعد شوية غادا نطفي عليها. انا دابا حيدت عليها الغلاقه ونخلي هادشي منسمات ياكو. تقدروا ديروا اي منسمات بغيتو ديالكم نتوما اللي تبغيو. انا غنزيد فيها شوية l'origano حتى هو، درنا ال romarin شوية، ما ديروش بزاف باش ما يحررش لكم المطيشه ديالكم وصافي. صافي انا درت لي غير هاد l'origano شوية صافي، غنخليها توقح ليا عاوتاني باش غنطحنها. تقدروا ديروا ورقة سيدنا موسى حتى هي، المهم اللي كتبغيو. انا قربتكم دابا ليها باش تشوفوا. انا هادشي ها هو كنحركو صافي، غنخليها توكح شي شوية بعدا ويطلقوا فيها دوك les herbes، هاد العشوبه يطلقوا فيها البنه، وعاد غادا نطحنها ان شاء الله. غير باش نقول لكم راه زدت شوية ديال الزعتر باش الواحد ما تضروش، كتعرفوا الزعتر راه مزيان، هذاك الشيء علاش زدتو دابا، زدت منه غير شوية كيكة باش الواحد ما تضروش la sauce من بعد. بحال في الطياب ملي كنديروا القزبر حبوب وهذاك الشيء نفس الحاجة. صافي بنات هنايا راه طفيت عليها، خليتها شوية سميتو كتبرد ليا شوية. دابا غنبدا نطحن فيها في Moulinex. صافي حيدت غير هذاك الازير مع كيف كانت فيه هذاك العود قاصح هو اللي حيدت، الشيء الاخر راه خليته هنايا. غنطحنها بشوية بشوية. انا البنات بما ان عندي la quantité كبيرة كنستعمل هذا، كنهز به، وكل ما كنعمر هذيك ديال Moulinex كنشلو وكنحيدو. صافي كانت عندكم قليله غديروا غير المغرف، ومن بعد هنايا كنصفيه. غادا نصفي la sauce بعد ما كطحن ليا كنصفيوها. صافي غير حيت دابا شاده بايد وبايد ها هو تبدا تبان. انا صافي هنايا راه طحنت، وهنايا غسلت الطنجره، درت الاخرى هي هنايا، وغنشعل عليها شوية عاوتاني. صافي غنشعل عليها ان شاء الله. بنات voilà شوفوا كيفاش جات. انا دابا شعلت عليها، انا دقتها شوية جاتني حامضه، غنزيد فيها السكر على قبل الحموضة. المهم من بعد الا بقات لكم حامضه راه ملي كتكونوا كطيبوا ضروري عاوتاني تزيدوا السكر. صافي انا شعلت عليها، هانتوما الروينه. صافي وغنخليها تشرب شي شوية. شفتوا كيف دايرة، ما شحال جبد ليا من قرعه تعمرها ليا. voilà دابا غادي ندوزو لا هادي la sauce اللي كنوجد ديال الفلفله. صافي. هنايا عندي كيلو ونص ديال الفلفله، كيلو ونص ديال الفلفله، ها هي حمراء، ما ديروا لا خضرة لا والو. تما راه la sauce tomate راه باركه كتبقبق تما، بما دارت ليا تشربات. وغادا نوجد الفلفله ديالي، انا قطعتها صافي. دابا غادي نزيد نقطعها، حيدت لها الزرارع وكلشي وعاودت غسلتها. شوفوا هنايا la sauce ديالي بدات كتبقبق وتا اللون ديالها بدا كينصاح. قلت لكم راه زدت شوية السنيده، حيت زدت غير السنيده العادية، زدتها شي شوية حيت جاتني شوية حامضه. غير بغيت نقول لكم هنايا الفلفله ملي تكونوا تقطعوها ما تقطعوهاش على هاد الجهة الملسه، على هاد الجهة الحرشه باش كتجيكم ساهله. هنايا بنات قطعت هذيك الفلفله، قطعوها كيف ما بغيتو. المهم انا درت لها بحال هكا، ماشي تقطعوها صغيرة صافي. غنشعل عليها البوطه، غنشعل عليها على المهل صافي. ها هي وصافي، وغادا نغطيها قطها بعدا مزيان صافي، ونخليوها كطيب. ها هي هنايا هذه بق بق بق، ها هي شوية غنطفي عليها ان شاء الله. دابا بنات هذه غادا نطفي عليها، بقبقت تقادت صافي، غنطفيو عليها دابا صافي. ها la texture ديالها، يا ربي يديروني يقدوني هادوك القريعات. هادي دابا ملي طابت ليا، دابا غادا نعمر هاد القريعات وغنسدهم ونكمل معاكم صافي. دابا بنات غسلت الطنجره ديالي والثاني. انا اش قلت بما ان غيبقاو عندي شحال ديال الوقت، قلت غنعاود نعقمهم. واخا عقمنا القراعي، هو الا كانت عندكم غير جوج قراعي كتعقموا مثلا دوك القراعي ولا ربعه، مثلا ما عندكمش بزاف تعقموا هذيك الربعه ياكم. ومن هذوك الربعه هذيك الساعة ملي كتسالي la sauce كطيب وكلشي كتعمروهم، وغير كتعمروهم كتسدوها. المهم ما تعمروش الفوق بزاف، كتخليو شوية وكتقلبوها صافي. انا حيت خرجوا لي 9 زائد وحدين صغيورين، غادا نزيد نعقمهم باش يبقاو ليا اكثر صافي. دابا هنايا خديت الطنجره ديالي هادي، غنستف فيها هاد القريعات ديالي. راه مني درت سديتهم وداك الشيء راه تقريبا راه شي 20 دقيقة باش خليتهم هكا، عاد غنديرهم هنايا في الطنجره. وها هي الطنجره ما غتقدنيش. صافي الاخرين فين نعقموهم حتى غادي نشوفو، غادي نعقموهم في بلاصة اخرى ماشي مشكل، وغنعمرهم غير بالماء بارد صافي. شوفوا شحال ديال الماعن، وتما راه كطيب ليا الفلفله، تما راه غير كطيب ليا الفلفله. ماشي تيتخويو عليهم ما الفوق ولا شي حاجة، من الجنب. بسم الله. عندكم ملي تكونوا كتعمقوا la sauce في القراعي ومثلا غادي تعمر لكم من برا ماشي مشكل، تمسحوها بالكاغط من بعد ملي كتساليو ياكو. ولكن عندك ملي دير لكم في الفوق في الفم ويبقى بحال هكا من الفوق، عندكم ديروا شي حاجة ولا ديروا صافي سدوها، فهمتوني؟ باش ما ديرش لكم، باش ما تاخذش لكم les bactéries. صافي هنايا غنفوت من النص. ما كرهتش حتى الثانية حتى الاخر ندخل ليا، لا ما دخلاتش صافي. صافي هنايا فوتت فيها في النص صافي، وغنشعل عليها صافي، غنشعلها غادي نغطيها ياكو. مني غادي يغلى لينا الماء، ما نغطيش دابا حتى نحس بالماء بانها غلا، غنغطي عليها وغادي نخليها تقريبا، انا غادي نخليها تقريبا نشوفوا شي ساعة صافي. غير من غادي طيب غادي نكمل معاكم. فين غادا توجد؟ شفتوا الماء ديالي فين واصل؟ المهم ماشي تا الفوق وهداك الشيء. صافي دابا غادي نديرها، شعلت عليها. نشوفوا هادو فليفله، ما بغيتش غادي ندير لها فيديو بوحدها في الصراحه، كنت غندير لكم فيديو بوحدها الساعة حيت ساهله ماهله. صافي ها هي غير وريتها لكم، راه ما فوقها حتى شي حاجه، لا ملحة لا بزار لا زيت لا حتى شي حاجة. خليناها دابا راه كطيح مسكينه كتسخف لينا وصافي. البنات غنعطيكم واحد l'astuce عاوتاني. اشنو هو؟ كتسمعوا الطق، هادو ال couvercle كيطرطق، يعني راه صافي. ملي كيبقاو يطرطقوا بقاو كيطرطقوا. دابا هنا راه ساعة الا ربع وهما كاينين صافي. كتسمع هنا غنسكت، سمعتوهم طرطقوا طرطقوا. وحده اللي كانت بقات ليا درتها هنايا، شفتوا صافي. والفلفله بقاو يطرطقوا صافي. غنطفي عليهم وغادا نخلي حتى من بعد عاد نهزهم حيت سخان. déjà هانتوما باش يبان لكم نحيد لكم من هنايا. فرشت الزيت هنايا، déjà حطيت هنايا جوج كنهزها. المهم هنايا خليت واحد شوية عاد غنهزها. عرفتو راه سخونة وكتقلبوها صافي. بسم الله. ملي تغدوها ديروها في البلاصة اللي قريبه ليكم اللي جميلة باش ما تحرقوش. صافي فهمتوني؟ هي هذيك. اوف الله، الاخرى راه درتها لهيها وحدها. الفلفله راه دابا غنطحن. ها هما شفتوهم. علاش كندير الزيف؟ لا قبل الا طاحت ليا la sauce، الا كانت شي قرعه ما مسدوداش مزيان حيدتها، عندكم تخليوها، حيدتها وهي اللي غندير دابا. هذه غادي نخليها في الثلاجة حيت محلولة كانت ما تسداتش مزيان، نحيدها باش نستعملها مثلا السيمانة الجاية غادي تكون في الثلاجة صافي وغادي نستعملها. بالنسبة لهاد الفلفله شفتوا الماء كاع تشرب ياكو، ها هي قربتها لكم ما بقاش فيها الماء. دابا غادا نطحنها. هانتوما انا déjà دايرة فيها هنايا حيت كيكون فيها شي خيوطه، من الافضل ديروها وصافي. المهم انا غير باش ما ننساش نقول لكم نصفيوها، انا وريتكم باش هكذا طلع لكم صافي. انا غنكمل هادشي. الا ما كانش عندكم فيها زعما عطات شي خيوطه ولا شي حاجة صافي ما تصفيوهاش، انا غير قلت صافي نصفيها باش كتبقى ليا lisse هكا رطيطبه زوينة وصافي. شوفوا نتوما غير حيت هذاك ملي كيكون هذاك الخيط ولا شي حاجة راه كي déranger صافي. ها هي راني صفيتها، كنت كنستعمل جوج معلقات، وحده اللي كن presser بها والاخرى هنايا باش ماشي الاخرى نحيد ليها من التحت والثاني ماشي طاح ليا شي حاجة هنايا. ها هي صافي. دابا من بعد غادي نعمرها في واحد les moules. شوفوا عندي هاد les moules ديال السيليكون مزيان، هادو جبت شي وحدين هما اللي غادي ندير فيهم ان شاء الله هادي الفلفله ديالي. المهم راه تنسمو بها اي حاجة بغيتو، الحوت، les pâtes، بزاف اي حاجة كتحتاجو فيها الفلفله هادي كتجي زوينة. même la soupe ديال الحوت بحال هكذا صافي. ما كنتوش ما عندكمش هاد les moules السيليكون ديروهم في هذوك الميكات ال ziploc وسرحوها، ملي تبغيو تاخذوا قسموا منها بحال المطيشه الحك داكشي اللي كندير ليها. هادو كندير فيها حاجة شوية وكنسرحها وكتجي رقيقه وكنخليها ملي كنبغي كناخذ من تما وصافي وكنقطع. بالنسبة la sauce ديالي اش غنقول لكم، مني غادي نتحلوها. المهم غادي نتخبيهم في بلاصة اللي في بلاكار مظلم ماشي في الشمس ما حتى شي حاجة، ومن بعد مني غادي تحلوها غادي تستعملوا منها وبقى لكم منها خليوها في الثلاجة. ومثلا ماشي تاخذوا معلقه بغيتو تذوقوا في هذاك النهار اللي كطيبوا بها تذوقوا وتاكلوا وترجعوا المعلقة في هذيك البكتيريات داكشي من بعد غادا تخسر لكم صافي. معلقه الا كنتو باغيين تذوقوا. ما ترجعوهاش تما، خذوا معلقه اخرى باش تهزوا، باش تعمروا الحاجة الاخرى، ديروا la sauce هكا تزيدوا معاها شي حاجه. صافي، نتوما من بعد كتقدروا كتزيدوا فيها الا بغيتو هذيك الساعة الملحة، الابزار، هذيك الساعة نتوما اللي كتكونوا ضايقين. دابا غنخليهم هكذا الليل كامل حتى غادا تبرد، وغدا عاد نقلبهم ان شاء الله. ايوا صباح النور بنات، ها هو دابا صافي راه غادي نقلبوهم بحال هكا. صافي عرفتي جات la pizza البارح واعرة، درت بهاد la sauce ودرت بالدنجال مشوي والبصله حتى هي فوق البوطه والفلفله، جات واعرة. ودرت عليهم من بعد thon، ودرت عليها من بعد فرماج، جات واعرة. واليوم غادا نصايبها نيت غير ب la sauce و سميتو الفرماج هادي. صافي المهم هما صافي دابا غادا نجمعهم في واحد البلاكار عندي ديال الماكلة نخبيهم. بنات انا هادي ديال الفلفله درتهم في هاد les moules، وفي هذا ما درتش هذاك ديال القلب حيت صافي قدني في هذا، صافي هو هذا غنديرهم انا في هاد البلاستيك. هادي كتمشي لل congélateur. voilà شفتوها، ها نتوما هادو صغيورين على حساب الكمية اللي غنكونوا كنطيبوا بها. انا قديتهم هادو هنايا والاخرى درت ميكا. نتمنى بنات تكون عجباتكم الحلقة ديال اليوم، وبطبيعة الحال الا عجباتكم بارطاجيوها مع الناس اللي كتبغي. وهكا هاد la sauce واعرة، راه عاوتاني درت بها البيتزا اليوم، درت بها البارح. ان شاء الله نستعملها في الكفتة. بالنسبة في الكفتة انا في les pâtes، حتى في الطاجين ديال الكفتة داكشي. اما ديك الفلفله اللي صايبنا هذه راه كتستعملوها في اي حاجة ديال la sauce tomate، وتستعملوها في الحوت، اي حاجة في الصلصه كتستعملوا فيها هذيك الفلفله، كتزيدها مذاق وكتزيدها في اللون. صافي يلا، ولا بغيتو تزيدوا الحار كتزيدوا الحار نتوما ديك الساعة فاش كتكونوا كطيبوا. يلا تهلاو ليا في راسكم ومع السلامة، الحلقة القادمة ان شاء الله.